السلام عليكم. راح ندير معكم mini tartelettes chocolat بحشوه بزاف بزاف بنينه، نتمنى تجربوهم. ما عندنا فريز، ضفت عليهم نصف كاس سكر وخليتهم على نار هادية حتى يتقال هذاك الخليط. عندي 125 غرام زبده، 3 ملاعق سكر، قرصة ملح، عطر فانيلا، انا ما كاش عندي ولا ديروا عطر شوكولا. خلطتهم مليح، تقدروا تستعملوا خلاط. ضفت 2 كاكاو، 2 ملاعق كبيرة كاكاو، من 2 200 غرام حتى ل 230 غرام فرينه، على راس الملعقه خميره حلوى. هنا جمعتها خليتها ترتاح. راح نستعمل هاد les moules. انا قسمت العجينة يعني عيني ميزاني، تقدروا ديروا les moules تحت وتفتحوا العجينة كبيرة وديروا في les moules. كنت تسمعوا مسكينه القطة تاعي راهي تعاني. انا دخلته الفرن 150 درجه. وهنا الخليط بعد ما تقال عندنا هنا لازم تحمروهم مليح. هنا راح نحشيه بالمربى. هنا عندي نصف كاس كريمة و75 غرام شوكولا سوداء. وتسخنت الكريمة وضفت الشوكولا. راح نغطي كاع دوك mini tartelettes بالشوكولا من فوق. والتزيين اختياري، انا زينتهم بالفريز ورشيت عليهم قليل من السكر. ان شاء الله تكون عجبتكم وصفة اليوم، وما تنسونيش بال like، ديما نقولها لكم ياك ال like باطل، ديروا like باش يطلع الفيديو ناس واحد اخرين. نقول لكم يعطيكم الصحة، واللي ماشي مشترك يشترك. سلام.